يعني شنو اللي اكلتي؟ والله شوربة وتمن ومرقه باذنجان هالقاس والله. اللحم والدجاج صار ايش قد ما اكلته؟ والله هو صار هواي. ليش ما يعني وين تشترينه؟ هو غالي، من يقدر يشتري؟ هو غالي، كلش غالي والله. والله يا خالة، البيت ايجار، ومن يجي راس الشهر ما يعذر ابو الايجار، وانا ما عندي والله العظيم، والبيت 200 الف مأجرته والله العظيم. يعني بعد ما هذا ظلت يم الله ويم الناس الخيرة، والما عنده وابو الايجار يدق بابه ما يعذر، يريد ايجار، يقول لك انا اريد ايجاري. شنو محتاجه؟ شنو اللي تردينه؟ انا يعني مرة كبيرة ما اقدر اشتغل، وعندي ابني عمره راح يطب له 15. زين. اريد له بس فرصة عمل، يعني اريده يساعدني، ما اريد يعني انا اصير ثقيلة على واحد، ما اريد يعني انا اصير ثقيلة على واحد. انا اريده مثلا يشتروا له ستوته، يسووا له محل باب رزق. اريد مع بيتي تعبان والله العظيم، يعني مسواق حسرة علي، مسواق حسرة علي، بس انا ما اريد، يعني اريد واحد يعيني بابني، يشوف له باب رزق، هذا اللي اريده من الناس الخيرين، يعني بعد على الله وعليهم. يعني هاي الامرأة تريد فرصة عمل لابنها، سواء بيتهم يسووا له محل ويبقى يبيع بيه ان شاء الله، يسوي له محل ببيتهم ويبيع بيه حاله حال الناس، او ستوته او تكتك او اي فرصة عمل يقدر يعمل بيها. هو عمره 15 سنة خطية، والام لا حول ولا قوة، والله. حالتها جدا صعبة وما تريد شيء، تقول انا كل شيء ما اريد. يعني شوف طلبها، مبين هي محتاجة صدق، تقول انا كل شيء ما اريد من عندكم، بس اريد فرصة عمل لابني، ما اريد لا مساعدة ولا اريد شيء من احد، بس اريد ابني يشتغل حتى هو يجيب لنا اللي احنا نريده. والحمد لله والشكر، هاي نعمة فضيلة من اهل الخير. واني ضغط وسكر بيه، يعني ما اقدر امشي من هنا، بس امشي اتخربط، والعلاج هذا تعرف السوق غالي يعني. اي نعم. اي والله. الحمد لله والشكر. الحمد لله. خالة، اني ان شاء الله راح اوصل صوتك من خلال هاي الحلقة الله. للناس الخيرة اللي دائما تساهم في فعل الخير، وان شاء الله يوقفون وياك، وان شاء الله راح تاكلين اللحم والدجاج والسمك ان شاء الله. يوصل هذا الفيديو الى اهل الخير ما راح يقصرون وياك، رغم انت من سكنة سلمان باب، ولكن رغم هاي احنا ان شاء الله راح نوصل لك وراح نطرق بابك، واحنا ان شاء الله المرة الثانية جايين كل اللي تردينه ان شاء الله. شو تقولين للناس اللي شاهدنا؟ اي والله، بعد هي بعد يوم بعد ما اعرف شو اقول لكم، يعني هو بعد يوم ظلت. ان شاء الله. ان شاء الله. الله يبارك فيك. اللي حاب يساهم ويانا في فعل الخير، هاي عائلة تستحق. ارقام اسفل الشاشة، برنامج ساعة المستمر وياكم في العطاء. في امان الله.